السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا وحشتونا كتير كتير من المرة اللي فاتت. يا رب تكون فيديوهاتنا بتعجبكم وبتستفادوا منها. عايزة اقول لكم بقى ان انا النهاردة جايه لكم بريفيو عن غسالة لسه شارياها وعايزة اخد رأيكم فيها، يعني تقولوا لي ايه رأيكم واعمل لكم ريفيو عنها وكده. ماشي. هي ايه؟ غسالة شرب. هي دي انا كنت عامله جمعيه وقبضتها، فقلت يعني ايه بدل ما الفلوس تروح في كده ولا كده ولا كده. جبت بيها الغساله، لان انتوا عارفين ان انا كان عندي اوتوماتيك ونص. الاوتوماتيك ما كانتش بتعصر، العصر بتاعها كان بايظ. والنص برضك كان العصر بتاعها بايظ، فبعت النص لكن خليت الاوتوماتيك، لان انا كانت ايديا لزانوسي العبد، اللي هي ما ينفعش افرط فيها، يعني اللي هو قدام شويه هصلحها واخليها تنفعني، ممكن احطها في شقه اكتوبر وكده. ماشي. بصوا دي الغساله. اه 13 كيلو. بصوا جميله جدا جدا، انا لسه حاطه فيها غسيل اهو. هقول لكم بردك ايه الحاجات بتاعتها. بصوا، عايزه اخد بردك رايكم في حاجه. بصوا، انا كان عندي الحوض الاستانلس شلته وعملت الحوض ده، الحوض اللي هو في قلب الرخامه. ايه رايكم؟ بس الحته دي طبعا سايباها كده لان في حته رخامه ناقصه، لسه الراجل هيكملها لي بتاع سنتي ونص او 2 سنتي يعني، لسه هيجي يلزقها لي. ماشي. ايه رايكم؟ بحب اجيب كل حاجه كده اخد رايكم، يعني دايما بحس كده ان انتوا ايه، عيلتي التانيه وارائكم بتهمني. ماشي. هنا طبعا بردك لسه هقفل تحت الحوض، بس انا بعمل حاجه حاجه يعني. دي الباسكت اللي تحت الحوض بقفل حاجه حاجه. ماشي. ده طبعا انا جبت لها كفر. ماشي. بصوا بقى من جوه اهي، ده مكان الصابون. مش عارفه اهو، بحط هنا الصابون وهنا ايه الزهر او الدوني او اي حاجه، يعني ايه اي اضافات بقى بتحطيها هنا اهو كده. ما علينا، خليه دلوقتي. بصوا الحله بتاعتها قد ايه، يعني بصوا شايله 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 13 كيلو، يعني تاخد بطانيه. بس بطانيه بقى مش بطانيه مجوز، خفيفه يعني، اللي هي ايه تبقى حاجه خفيفه عشان ما نضغطش عليها. خليك دلوقتي. بصوا بقى انا هشغلها لكم. بصوا كأننا هنبدأ بالظبط. أول حاجة أنت بتعمليها بتدوسي على زرار التشغيل أون. ماشي. بعد ما حطيت الفيشة، أنا طبعا عاملة لها مكبرة لها الفيشة لأن هي قصيرة. ماشي. دوستي على أون، بترجعي بقى تختاري هنا درجة الحرارة. ماشي. عايزاها سخنة ولا عايزاها دافية ولا عايزاها باردة؟ طبعا عشان أنا بصوا عاملة وصلة الباردة بس لسه ما عملتش السخنة، أنا لسه مركباها، لسه ما عملتش الوصلة السخنة، فمختارة بارد بس. بنيجي بقى لمدة الغسيل، انت عايزة المدة تبقى 12 دقيقة ولا 9 دقايق ولا 3 دقايق؟ وعايزة الشطف تشطف لك مرة واحدة ولا تشطف لك مرتين؟ لا الشطف مرة واحدة ولا مرتين ولا 3؟ انا عامة بصوا خير الامور الوسط، انا دايما بختار دايما الحاجات الوسط. عايزة الدوران بتاعها كل قد ايه؟ يعني الدور كل دقيقة ولا كل 5 دقايق ولا كل 9 دقايق؟ انا بخليها كل 5 دقايق. عايزة بحيث ان هي ممكن تبقى ايه نقع شوية. عايزة مستوى المية، انت بتحددي الكمية اللي انت عايزاها قليلة اهي. في مستوى واحد، ده مستوى 6، ده تبقى الغسالة مليانة خدت خلاص 13 كيلو كده. وعندك مستوى واحد حاجة خفيفة كده هدوم أطفال. مستوى 2 بنطلونين مع تيشرتين جلابية ملاية. مستوى 3 دوت فوط مع جلاليب. ال4 دوت بناطيل جينز مع تيشرتات مع غوامق كده يعني. ال5 كمية زيادة. ال6 كده الحلة بقى مليانة على آخرها. تمام. ده مانع للتجعد ما بستخدموش. تأخير التشغيل أنا ما بتأخرش لأن أنا فاضية، أنا قاعدة في البيت يعني ورايا إيه. غسيل الحله انت بقى بتختاري ايه، هو بيبقى مظبوط اوتوماتيكي على اعتيادي. انت بقى عايزه اعتيادي ولا عايزه غسيل سريع كويك وش ولا عايزه
بلانكيت بطانيه، ولا عايزه بيبي كير عنايه طفل اللي هو يعني ايه شطف اضافي، يعني هتعملي ايه غيارين كفولتين بنطلونين تيشرتين للطفل حاجه خفيفه. آه دي الكيت بردك دي حاجه خفيفه هيفي، انا بعمله دايما هيفي لاني بكون ماليه الغساله. حاجه قطن الجنس لو هتحطي بناطيل جنس لوحدها، لو هتحطي صوف احنا طبعا داخلين على شتاء. غسيل الحله دي لما بتيجي تعملي لها تعقيم بالخل، ماشي، بتختاري كل ده من هنا وتقومي دايسه ايه بدء. تمام، انا طبعا عشان هي لسه فاصله فمش هدوس بدء، يعني المفروض هطلع وانشر، ماشي، فبتدوسي بقى بدء. بصوا بس هي غساله جميله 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 جميله. بصوا دوت زي ستيكر كده عليها اهو، انا هدوس ايقاف كده خلاص، مش عايزه يعني الحاجات اللي انا عملتها دي كده انا مش عايزاها. وجبت لها بصوا هي سيلفر، ده ستانلس مش مدهون مش طلع، لا هي سيلفر اهي. بصوا وجايبه لها القاعده بتاعتها، على فكره هي القاعده بتاعتها اللي هي بتاعت الغساله الاوتوماتيك، انا ما اشتريت لهاش قاعده لان هي فيها كاوتش من تحت بيلزق في السيراميك، فانا ما اشتريتش قاعده، انا شلت الاوتوماتيك حطيتها في البلكونه مؤقتا عبال ما اصلحها. وبعدين بقى استخدمت بقى القاعده دي بقى، شلت ليها زي كوبب كده من تحت كاوتش، فانا قلت كاوتش في الغساله نفسها وكاوتش في الستاند في القاعده، فقلت لا هيبقى اوفر يعني وهتبقى عاليه زياده عن اللزوم عليا، فقمت شايله اصلا الاستندات الكاوتشات اللي هي في قلب القاعده وخليت اللي في قلب الغساله بس، وبقى مستواها حلو معايا مناسب لطولي، حلو قوي كده. وقمت حطها بقى، قلت بدل ما اجيب قاعده جديده، انتوا عارفين الحاجه غاليه والدنيا مش مستاهله الوقت، يعني القديم يكفي، يعني انا احب الست المدبره. دبري كده اي حاجه لجوزك كده دبريها مش لازم تجيبي كله جديد، ما دام الحاجه القديم تقدري تعملي له اعاده تدوير يبقى 100 فل و10 اهو. ده طقم التوابل طبعا انا بفكر اشيله، بس ايه رايكم في الرخامه؟ انا عجباني قوي صراحه، ده المسحوق اللي انا بستخدمه ليدر. ماشي، يا رب كده الفيديو يعجبكم. بصوا طبعا بعد ما اخلص بقفلها كده، انا عندي بردك عامله لها الكيس من تحت ليه كيس تاني عشان هو خفيف، هو نفسه الكيس بتاعها بصوا خفيف، وانا عندي حمزه ومروان ما اقولكوش يعني، فلازم انا ابقى عامله ايه احتياطات، فاللي هو بقى حاطه ايه كيس تاني من تحتها كده. وكده انا خلصت، فبقوم بقى مطلعه الغسيل بتاعي واقوم قافلاها وكأن مفيش اي حاجه حصلت، تبقى ايه تمام التمام كده كده. واقفلها بقى، بص انا مدبساها ازاي، واقفلها وتبقى 100 100. يلا يا رب الفيديو يعجبكم، قولوا لي ايه رايكم فيها، هي نوعها شرب انفرت.